لكم l'évasion. Let it go, let it go. اوه شو طوموبيل من هيك. اي والله. واه الطبيعة شوي الطبيعة هذه. شوفوا واش راني نشرب. اوف لبن لبن لبن. هاي ليك ما كاين والو. دوكا ندخلوا ان شاء الله في هاد الجوايه كاع نروح نحوس عليها على بلاصة ونريح لتما. ان شاء الله تعجبكم هذه خوتي. هذه deluxe pub restaurant بالبيانو. شوفوا وراني راني في l'Hérault. هنا l'Hérault و l'autre ال Gard. هنا وين كاين الحدود تاعهم l'Hérault وال Gard. حنا رانا لهنايا cascade de Saint-Laurent كيما راكم تشوفوا هنايا. الطريق هذه تدي Nîmes Montpellier ومن بعد تاتي كاكو تشوفوا من هنايا راح نزيد نصور لكم Navacelles. هذه شابه بزاف هذه Navacelles ثاني كنزيد نصورها لكم. هادو كاع على نص ساعة من مونبليي قراب عليا. بام بام هنا نص ساعة، ماشي نص ساعة اكثر، 51 دقيقة هكذاك. وهنايا كيف كيف 50 دقيقة. نصور لكم كاع واش كاين لهنا. هنا كاين بلايص شابين بزاف. هنا لو كان نزيد نطلع شوية، لو كان نزيد نطلع شوية للفوق كاين واحد les cascades شابين ثاني هنايا قدام Nîmes. شوية شوية ان شاء الله نزيد نوري لكم كلش. خاوتي مرحبا بكم في les cascades de la Vis. راني في ال Gard. ال Gard هذه قريبه على l'Hérault. راني صورت لكم مقبله في الطريق كي قطعنا من l'Hérault لل Gard. دوكا هذه تابعه لل Gard. دوك نقلب التصويره نحي وجهي من هنايا ونبدا نصور لكم هاد سبحان الله. ها شوفوا يخلق الله ما يشاء. نجي نصور لكم من الجهة اليمين الثاني كاين حوايج شابين من هنايا كيما راكم تشوفوا. اليوم ان شاء الله راح نجوز هنا النهار كاع. واه شوفوا شوفوا شوفوا، خليني نقلب الكاميرا. 365 جيت نقول، جيت راح نقول لكم 360 درجه في خاطركم خاوتي. راكم تشوفوا حمان الحمان. خلونا ندخلوا للداخل شلاخ. ام طرقان راكم تشوفوا كلش طبيعي naturel. هنا ال pont هذا اللي كنت نصور لكم منه يا دوكا، صورت لكم كلش من الفوق. ودوكا انا نحوس عليها على بلايصه كما يقولوا، بلايصه باش نصطالي لهنايا ندخلوا للداخل. ان شاء الله هاد ال version تاع الفيديو راح نخرجها لكم درك. بصح عندي واحد ال version واحدة اخرى ان شاء الله تكون aquatique، يعني بال GoPro نصورها لكم تحت الماء. هذيك لازم لي وقت، لازم لي ندير لها المونتاج في l'ordinateur ولازم راكم فهمتوا عليا، ياخذ ان شاء الله وقت بصح تخرج. شوفوا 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 نعمة ربي يا خوتي، نعمة. وش اوبا هاي طاحت بيهم، هذه هاي طاحت بيهم، طاح بيهم هذاك ال crocodile. اصبر تشوفوا ندير نواظر، مانيش نشوف مليح هكذا خير. هاكو تشوفوا الناس راهم يصوتي والناس راهم خير من parc aquatique خوتي، الله يرحم parc aquatique. هنايا واحد يجي مع العائلة تاعو يريح هنا tranquille. نكتب لكم ال description، نكتب لكم في ال description وين جاية البلاصة هذه exactement. جاية يا ربي 40 دقيقة من مونبوليي، قريب على نيم. نقول لكم من بعد نحطها لكم من تحت. خوتي 13 درجة 13 degrés الماء fraîche. تعرفوا الزش خاوتي ولا ما تعرفوش؟ الزش هذا نسموه الزش في الجزائر، شوفوا ستاد تاع ال football هنا كاين طابله، بصح الشمس كيما راهي تحرق واحد ما يقدرش يريح لهنا ياكل بعقلو، بلا واحد خير يروح لها الكوزينة. نديكم للكوزينه وناكلوا لتما. هاي لي خاوتي كيما راكم تشوفوا جوات وقت الماكلة، راني جيت لهنا الكوزينة باش ناكل. شوفوا شريت مقبله، شريت هدايا اللبنه، اللبن 80 سنتيم، هذا خبزه normale régulière، بطاطا تاع الشيبس، بطاطا تاع ال vinaigre بالبطاطا وال vinaigre البري هذا نرموه داخل الخبز. خيرك يا ربي. اصبروا نشوفوا واش جبت لهنا لداخل. شوفوا واش جبت لداخل. جبت اوبا قريعه congelée، هاي قرعه تاع ال menthe كما العاده، قرعه تاع ال menthe نقضوا عليها، و بلا ما يخفى لكم الاوريو باش تعطينا شوية سكر و l'énergie ونزيدو نروحو ندخلوها تحت الماء. يلا. And that's why, my love, you never live without. I know you want me, girl, 'cause I can see you checking me out. And baby, you know you want me too.